يا عم جواز ايه وزفت ايه؟ وانا اللي بقول عليك دماغ. طلعت طلعت محترم وعايز تخش الدنيا بالحلال. بنت هتروح مني يا نحله. مطروح مطرح مطروح يا جدع. الله اللي زينا معلش ما فكرش غير في لقمه عيشه ومزاجه وبس. مش عيل بقى واتنين وعيشك كفر ام العفريت. انت بتقول كده عشان انت عمرك ما حبيت. انت عارف معلش لو الحب ده اللي انتوا بتقولوا عليه ده هو بناحيتي عليا النعمه اعلم عليه بقرن غزال. فول يا صاحبي. احنا مش عايشين بني ادمين اصلا في البلد دي. احنا عايشين عشان ناكل ونشرب زي البهايم وبنتكيف عشان ننسى العيشه اللي احنا عايشينها. افهم معلش الحب مش لينا. الحب ده اللي بيصحى الصبح ما يفكرش لو فطر هيلاقي يتغدى ولا لا. ما يفكرش لو خرج من بيته هيرجع بكرامته ولا لا. السواد اللي انت معيشنا فيه ده يا عم. يا عم سواد ايه يا عم؟ انا اللي معيشك في السواد. السواد هو اللي عايش فينا معلش. ما تبص حواليك كده في العزبه. شوف الناس دي عايشه ازاي. بذمتك يا جدع هي دي عيشه بشر؟ ما عيشت ايه؟ خرفان؟ الخرفان احسن مننا معلش. خد رايح فين؟ معلش